خلينا نسال سؤال مهم قوي، في كام بلوجر في مصر؟ طب خلينا نسال سؤال بطريقه تانية، في كام بلوجر افكتيف في مصر؟ كتير قوي من البيزنس اونرز اول ما بيبداوا البروجكتس بتاعتهم اول حاجه بيفكروا فيها ان احنا نكلم بلوجر او انفلونسر نخليه يتكلم على البرودكت بتاعتنا از يوزر اكسبيرينس، عشان الناس لما تشوف اليوزر اكسبيرينس تبدا تشتري الحاجه على طول. الفكره دي اصلا صح ولا غلط؟ اغلب الكلاينتس بييجوا يقولوا لي نختار الانفلونسر اللي عنده مليون ولا الانفلونسر اللي عنده 2 مليون. انا رايي اختار اللي عنده 2 مليون، عشان اللي عنده 2 مليون عنده فولورز اكتر، مش بالارقام يا جماعه. احيانا الفكره دي بتكون صح واحيانا بتكون غلط، انت بتكون صح وانت بتكون غلط. الفكره دي بتكون غلط لما انت بتبص للارقام اللي عند الانفلونسر بس او اللي عند البلوجر بس، لان في الاخر ممكن يكون ال 2 مليون اللي عنده دول مش مهتمين اصلا بالبروجكت اللي انت بتقدمه او مش مهتمين بالبزنس اللي انت بتقدمه. البرودكت اللي انت بتقدمه هم مش محتاجينه اصلا. انما انا بقول للكلاينت دايما انا عايزه بلوجر حتى لو عنده 1000 ولا 100 واحد في الفولورز بتوعه، بس اهم حاجه يكون فعلا ال 100 او ال 1000 دول مهتمين بالبرودكت بتاعك، هم التارجت اودينس بتوعك. لان هو مهما كلم الناس ال 2 مليون دول متابعينه عشان عايزين يتفرجوا على حاجات تانية، مش عايزين يتفرجوا على ده، فمش هيكونفيرت معاك، فانت هتبقى دفعت على الفاضي. اما انت لو رحت لبلوجر اصلا هو مثلا عنده 1000 وال1000 هم بتوعك، هو ده اللي احنا محتاجينه، لان دول التارجت اودينس، دول اللي هيكونفيرتوا معاك. والاحسن من كل ده كمان ان انت بدل ما تدفع فلوس لبلوجر اعمل انت اعلانات، اتكلم انت عن البرودكت بتاعك، صور البرودكت بتاعك. يا جماعه دي بتبقى اهم مليون مره وبتجيب لك ناس اكتر بكتير قوي ومهتمه بالبرودكت بتاعك احسن من ان انت تكلم بلوجر. بس استنوني بقى التبس اللي جاي.